شوفوا شباب، برجولية قاعد نشوف ال réactionات اللي عملتهم قبل خويا، انا اللي فاتوا اللي قد معناها اللي يتفرجوا ما همش قاعدين، ال majorité منهم قاعدين يعملوا في ال followات، صح؟ donc خويا ما فماش علاش باش تبخل باش تعمل follow، راك ما تندمش صاحبي. راني نقدموا في réactionات محلية على الاخر، جو هنا صاحبي، لا عنا لا شكون نكره ولا كذا، نعملوا في جو على موزيكا. يعني خويا هانو ما فيها بيس، فهمت؟ كان تعاون بك ال subscribe، انا فماش علاش كان ما تعملهاش. تعمل في فما عباد اخرين صاحبي تعمل لهم وهما même pas معناها يستحقوها، فهمتني؟ donc خويا ما تبخلش علينا بال subscribe و let's go the reaction. يلور شباب، كيما قاعدين تشوفوا خويا، réaction باش نعملوها على diss track، ما نعرفش diss track ولا لا، فهمت؟ خاطر مش عوايد بسيكو يهبط في نهار، ممكن بلكش هو diss track ترجيعة اسمه storytelling. عندها اللوجو هذايا متاع ال poop شد control. صاحبي مانيش عارف، هبط عنده ساعة، خلونا نسمع مع بعض. اما خويا صدمنا صدمنا بالفاز. Let's get it. ياي. كل beat تحسه بدا متاعك المهرج هذيك، فهمتها؟ Let's go. Wait. الحكاية بدات وانا راكش وحدي في الدار، القلق يضرب على اليمين وعلى اليسار، بطبيعتي مخي يخدم تقول جاي من نازا. تياكا هو عاد قلت خلينا نعمل فازا، لبست ال gants شديت القلق في sparring، خرج لي uppercut جبني طايح على ال ring، لانسيت طرح Call of Duty يا اخي طلع ال ping، ما عادش فيها خلينا نخرج نعمل shopping، لبست حوايج وبالبارفان عطيتها رشه، البرا طقس حلو وانا في الكيس نتمشى، لا بيك لا بيك ماشي، الناس الكل تسلم يدي، وينك ايش حوالك يدي، اهلا بالمعلم. ماك تعرف العباد كي تروح وليت نزرف الخطوات، حتى لين وصلت وحليت باب ال supérette، قلت له bonjour، تلفت قال لي bonjour مرحبا، ارجع غدوة عايش ولدي تو كل شي راهو فاق. قلت له علاش هكا حاج؟ قال لي فك عليا تو، وهو قاعد يحكي وانا ما على بالي مطفي الضو. قلت له اسمعني يا حاج نهار كامل راني قال لي ما تطولش الهدرة يا عاد خسر وفارق. قلت له نقول ملا راحة، قال لي قول اش تحب، قال لي بعدني بركة خلي نكمل نهار كان كتب. قلت له اسمعني حاج انا راهو زوالي، صدقني فما كان انت شتفضها لي. معناها هو توا بدا storytelling، والله storytelling كي هذيك هي، معناها هو توا باش يحكي ما نعرفش est-ce que نهار في حياته، فهمت كيفاش؟ فهمت؟ بدا يحكي كيفاش فاق من الصباح، كيفاش مشى حل PC، كيفاش حب يلعب Call of Duty ping مزمر، كيفاش كذا كيفاش كذا، بشوي بشوي خرج يسلم على العباد ال supérette، يحكينا في حكاية تو برسا. قال لي احكي لي راهو صبري مش طويل، قلت له اعطيني حاجه بنينه خلي نعدي بها الليل. قال لي انت كي تجي مروح الطريق نتاعك طويل، قلت له اي. قال لي ما لا اجا خوت تشيرنوبيل، قلت له لفها وخلصت ورجع لي شويه صرف، وقال لي طير توا عاد. قالوا يجي خذ تشيرنوبيل، هو comme quoi supérette وقاعد يسربي في الموزيكا نتاع بيه بيه. زدني حتى حرف، قلت له باهي. قال لي يا يقلب منظرك الصباح، هزيت روحي وخرجت كيما الناس الملاح، وانا ماشي كاكا مروح وفرحان، كان محلب عليا كل حاجه طحان، حكايه درجين وانا نمشي في الكياس، وكاين وصباتي في القاعه على حاجه داس، طليت باش نشوف لقيتها في القاعه مغروسه، تعالى شكا عصباح حفظت على كعلوسه، يا صاحبي مش normal من ريحه تدوخ، تقول poubelle تتكيف في وجهك وقاعده تدوخ، كي خزرت كيفاش على اساس توا شكون bad boy الكعلوس؟ لها عندها فم وعندها عيون، اول مره في حياتي نشوف خرا مسكون، يا ولدي قول لي انت شنية ولا انت شكون؟ قال لي يدي. اوه يحكي في حكاية bad boy، لا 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 خير apparemment هي bad boy، فهمت؟ تعود. Let's go. انت شنية ولا انت شكون؟ قال لي يدي انا طاعون وانا رويق، كريت على البلدية حياتنا كاملة تبقى تسايق، يا ودي الريحة راك تقتل بها ماموث، جرام منك راوي عايش قبيلة برغوث، واسكت عدمان يدي علاش هكا ريحتك انتن من بعض الحسان، برا توا عاد الريحة باش تشد، برا توا عاد ما عاد باش يحملني حد، سليت روحي وروحت للدار نجري، بعد الدوش direct حليت قجري، جبت الحوايج متاعي وبدلت الكلاست، ملا نهار كيزو ملا نهار ماست، تياكا هوا عاد زاد ضربني القلق، قريب نقص خشمي صاحبي تقول ريحة زق، لانسيت راح فيفا وكيما العادة طلع لي ال ping، كهو ما عادش فيها خلينا نخرج نعمل shopping، خرجت نمشي في الكياسة ما فما حاجة غريبة. غريبه، العباد تتعدى كل شد خشمها تقول في زليبه. ما سلم عليا حد، قبل كانوا يسلموا عليا، تقول invisible مش قاعدين يشوفوا فيا. ما يحبوش الراجل صاحبي، ذيك هي الحياه. حسيلو قعدت نمشي حتى لي وصلت ل supérette، حليت الباب قلت له bonjour. فهمت على الفازة كيفاش؟ ومن بعد الفازة كي حس على الخرية كذا ولا ريحة ولادنا، العباد ما عادش حابة تسلم عليه، فهمتها ايه. ذيك هي الحياة. حسيلو قعدت نمشي حتى لي وصلت ل supérette، حليت الباب قلت له bonjour، قال لي bonjour، قال لي يقلبك المنظر من الباب وما شنو نفس الحكاية. تو عاود رجع لل supérette بعد ما عاود رجع لل supérette، بعد ما رجع للدار وقال بينك طالع، قال له تو بتاع ال supérette قال له اقلب منظرك من الباب. غير ما تدور. قلت له علاش يا حاج ديما هكا محلب؟ شعملت لك انا ديما مزاجك بتقلب؟ خليش بيك. قلت له برجولية راهو صارت لي cas. قال لي صار. قلت له البارح راهو عفست على كاكاو، في العباد اللي ريتها كل يظهر لي كان هو ما يشمش. قال لي استنى وليدي باش نعطيك حاجه ما تندمش. حتى السلوم وطلع في l'étage وبدا يبربش بالعكاز في ال bagage، صار لي وقال لي هات. boy باش يمد له bad boy، لا مش شرنوبيل، شو اسمها، dressage، باش يطلع له في l'étage باش يمد له dressage. ده اقوى héritage. قلت له فما؟ قال لي توا باش نعطيك dressage. وكي العاده لفها وعطيته بعض الدنانير، رجع لي الباقي وقال لي توا اقلب دير. ياك هو عاد شديت الطريق، عينيا يمين يسار، هكا هو لازم نفيق. شكون يعرف يتعود شي كالموضوع وتكبش فيك الريحه انتن من خرج ربوع. وانا ماخو حذري ماشي في الكياس، ما نعرفش كيفاش حسيت صباتي على حاجه داس. جيت نقول نلقاها في القاعه مفعوصه، ملا حالة هي طلعت نفس الكعلوسة. قلت له علاش هكا انتنت بيك الايام؟ قال لي امان علاش هكا تو مازلت مكبش يدي برا شوف ميحان. والله بالرسمي يحكي في الاحداث حلو، باهي باهي باهي، يلا يحكي في الاحداث كلها صاحب سيبوين. تو هذاك معناه بعد ما عطاه ال dressage هذا يشبه بسيبوين. برجولية خويا لحظة، بسيكوين مع كل احتراماتي وكيسح، mais خويا حتى بسيب ويم وما ما يصلوش معناها باش يتحطوا ك métaphore ات كيما هكا، فهمت؟ حتى عطاك وهو بسيكو كل ما جاش عارف اللي هو beef كاسح، واذا كان يهبط في حاجات كاسحه ما يهبطش storytelling وما يهبطش ثالث beef، ثالث diss track. تياكا هاو سليت روحي ومشيت للدار، ملا ريحه صاحبي قريب نقص ساقي بالمنشار. عينيا ذبابت من الريحه ولات flou، في بلاصه المقرب ندوش ب chalumeau. بعد الدوش مشيت اتكيت في سالة، وكيما العاده جالك لك ضربني بالا وحلت تريح فالو. يا اخي طلع البينك ما عادش فيها، خلينا نخرج نعمل shopping. شنو حكايتك مع البينك؟ عارف خويا في تونس عندنا مشكلة مع البينك، mais مش للدرجة، فهمت؟ خرجت نمشي يما ما فماش عباد، تقول عليا ندور في حلقة متاع The Walking Dead. كل ما نقرب العبد من الريحة يطيح في القاعة دايخ. bon انا ما يهمنيش نمشي في الكياس شيخ. وصلت لل supérette ودزيت الباب، كيما العادة نلقى الحاج مكرز وجهه كي الكلاب. قلت له تحكي anglais؟ قال لي very nice yes. قلت له اعطيني حاجة نقصر بها الوقت في الكياس. قال لي اخطاني اليوم حاسس روحي راني مش لاباس، فما ريحة راهو جتني تقول في راسي عطوني بفاس. قلت له هكا عاد حاج باش تحكي لي على الاحساس، الواحد ولا كيما القمة ولا حديث قياس. باهي اسمعني، قلت له راهو samedi soir وماك فاهم اللي جايتني المجيرة وبرشا خنار. قلت له فما؟ باش يمد له شو اسمه الاخرى bad boy. ما حاجة صلي وقال لي فما sex toy. قلت له يدي فاش تحكي؟ تلفت ومد لي good boy. ياو قلت له شنو هي حاج توا هالقباحة؟ قال لي خليتني وتير نشم في ريحتنا الناحة. دخلت يدي لجيبي ومديت له الفلوس، رجع لي الباقي ياما قريب يضربني بوس. والمرة هذه وانا مروح حسبت اموري كاس حكيك راكوس وعطيتها بالتوغوموري. برجولية المرة ذي لازم نروح بنظافة، حال عينيا قاعد توغوموري bad boy يجبد له توغوموري في game over. كيك راكوس وعطيتها بالتوغوموري. برجولية المرة ذي لازم نروح بنظافة، حال عينيا قاعد نفحج على الكياس كزرافة. وي سلامات وصلت للدار مش مصدق لي روحت نظيف واللي شي ما صار. désolé guys، الحس كان موجود توا، فهمت؟ يجل تو مازال الحس. يا ربي يا رب درنا ديما هكا. على ال canapé عملت كاستي panaché وبديت نخرج في good boy من ال sachet. اما وقتها بديت نشم في ريحه bizarre، ريحه يا لطيف نتلت لي الدار. بديت نتبع فك الريحه منين جايه، دخلت للميحاض باش نثبت من الحكايه. حليت الباب وبديت نتبع بشويه، نمشي خطوه خطوه حتى لين طليت على القصريه. لقيت كعلوسه تلعب بال manette على ال couvre. قلت له اش تعمل هوني؟ قال لي يا صاحبي ما زلت ما تغديتش راني. شنو على الكعلوسه ذي؟ اساس تو لقى Bad Boys في القصر. جيت على القصرية، لقيت كعلوسة تلعب بالمانات على ال couvre. قلت له شتعمل هوني؟ قال لي game over. ملا حالة ملا قصوات، كعلوسة هكا تكبش راو ما ريتش في الحياة. ما هبطتش وانا شهر كامل راو نجبد في ال chasse. تلزيت صاحبي شنغطي القصرية باش ما نطولش عليك. كونتاكتيك سمسار من غير ما نحكي معاه في الصوم، طول بعت الدار وفي جمعتها مشيت سكنت في بورتمان. يزي من الخمج يزي خليني نطمان. تعدت ايامات ورجعت نعيش حياتي، عاتها بالوهرة ورجعت الرقي وفازاتي. يا كهو عادة تو قيد نشوف المجيرة، اما المشكل في سقية لاصقة ريحة متاع كوليرة. تو نجيبها معاها مالا ريقها مور ونقولها راك قاعدة تزعق في قلبي بتراكتور. تو نزيد نكبس البرا باش تمشي الامور، وبطبيعتها ما وكان خليتها انا تبور. الو، وينك يا الفرزيطة؟ قالت لي وينك انت راك كل مرة شفت اللقطة بتاع ال sonnerie ترى كيف البلاله هذيك بتاع Bad Boy. الو، وينك يا الفرزيطة؟ قالت لي وينك انت راك كل مرة تخرج لي بتاع فيتا. قلت لها يا اختاني ماني تشديت وقت لي انت مفكسه. توا حولوا الفرزيطه normalement ولا حد اخر هذا ور هاي خلي من بعد فرزيطه توا. انا ليه نصور في الفريت. Bref، انت وينك كاني جاي. جبد له قال له انا ليه نصور في الفريد. قال له رجعها. شفت باهي كي ترجع ترجيع لبيران حلوة فهمت، معناها شد ال track وسمعه فهمت. Bad Boy قال له من اللي غزة تتحرق انت تصور في الفريد. قال له هاني نصور في الفريد، معناها باهي باقي ما نكرش فيها الحكاية. قالت لي انا تو في القهوة يجي حدايا واشرب تاي. تك تك حطيت الحطه في ساعة موصولت بحذاها، من لزين من البدن يممتي محلاها، من لما كاج عملته صاحبي تقول عليه دهينه. فرزيطه بدن باهي تو الفرزيطه ولت واحدة مزيانه فهمت. من لزين من البدن يممتي محلاها، من لما كاج عملته صاحبي تقول عليه دهينه. خزرت لي خزره تقول مرندفها في دفينه، توزن طرناطه يدي قمة في الجمال، توفرها اللوطه خرجه 4 متر من الصندال. قلت لها جات كيما الكركدن عنقتني، اما وقت اللي شمت الريحة دزتني. قالت لي خير ابعد عليا ايش هالريحه، كل واحد على روحه نقصوها نعمل ترديحه. قالت لي ملا فضيحة انا راو من صحب الخمج سي علاء، علاش يصير معايا هكا مخي خج، هذا كله راو في جره تاكلك عالس ولا همج، باش نعدي حياتي سنك. برا الفرزيطه على اساس شو يحشي الراب باش يبات البر الليلة شو اسمه بسيكوين برجولية. شنو تقول شكون الفرزيطه هذه المجيرات؟ الامور سكرته ببلاش دار الوقت وتعدات عليه شهور، وانا الريحة لاصقه فيا لتو مازلت باها ندور. وانا قاعد دكاكه في راسي يا اخي جاتني خطه، قررت شنولي رياق وديما حاط الحتة. اما اللغة راهو لازمها برشا فن، لازم ندخل نترانا باش نولي بدن. كهو عاد مشيت للصاله بديت نحكي مع ال coach، انا نحكي معاه والعباد صدق شو متها بسكوتش. انا كاكا ونسمع يدي قطع بدنا الصاله جات. شفت واش ماشي يحكي معناها اللي بدات track على اساس هو كي دخل في ال beef مع Bad Boy كلي مسخ روحه ولوث روحه فهمت، والعباد ولا تشوف له كيكا خاطره هو دخل مع في beef مع Bad Boy معناها مسخ روحه كل حاجة هذيك. حاب يوضح لنا الحاجة هذه. coach انا نحكي معاه والعباد صدق شو متها بسكوتش. انا كاكا ونسمع يدي قطع بدنا الصاله جاك، جهزني بال biceps طول رماني من الشباك، يطيشني طول تحمل ريحه عزليز. وانا طحت على كليوت كسر فيها البر بليز، من ريحه ما جاني حد قعدت كاكا ملوح. هكا هو عطمت وحدي نفضت دبشي باش نروح، قعدت نمشي كاكا بين الكياسات حتى لين نتعدى وقف لي واحد مكة التاكسيات. كي طلعت معاه direct على الدار نعدوه، تلفت غزر لي خزرة تقول عقرب لا سعدوه. قال لي شنيا هذا؟ قلت له شنيا تحب؟ قال لي يدي هبطت عليا تقول طلعت معايا مصب. يا ودي ملحم راسه تقول حجرة كشتا، تاكسي تجري حل الباب دار عطاني مشتا. قعدت نتكركب بين السيارات من ال vitesse تفلاشيت في 5 رادارات. هكا هاو برجولية تو لازمني حل، هاك شفت الوضع صاحبي توا وين وصل. نظفت دبشي روحت ركش في الدار وقعدت نخمم حتى خرجت بالقرار. كيفاش العباد تنسى ريحة انتن من ال poubelle، جاتني فكرة شنولي رجل اعمال. رشا بارفان وعطيتها احلى costume عندي، ومن اللي متغد ومشيت لل entretien نستبندي. ياك هو عاد دخلت للشركة لحيت les écouteurs من وذني وقفت الموزيكا. عسلامة guys، voilà انا جيت ندبر خدمة فاهم. تعديت بكا فهمت. نحب نخدم نولي رجل اعمال. تسايب يو قالوا لها كلميك ال sécurité يا فاتن، اخرج علينا ما يخدمش معانا ناتن. زلقت في الدروج وانا مقطع هبط. من كورة تو مازال ناتن. شركة. الترويكا كلها تجري ورايا تضرب بالصبابط. ملا قصوات ملا تحتيمه، هذه ريحه الكعلوسه باش تقعد معايا ديما. هكا هو عاد خديت قرار تو ما عادش فيها، bye bye la Tunisie، تو باش نمشي ونخليها وبالريحه. قال لك تو تحشي، عملت ال bif وتحشي غشلي، معناها ما عادش تنحى الريحه. انا صفارة تو باش تقبل لي الوراق، ما فما حتى حل كان الشقف والحراق. برشا ساشيات في ساقي لبست باش ما يقولوا فيت، من غير ما قون طول نهار الخرجه جيت. هكا هو عاد طلعت معاهم وعطيتها بتلف، سوايع في البحر والموجه تلعب بالشقف، وخاطرو معبي برشا ساقية تدخل في الماء. الحوت كلاس ساشيات والعرض توا بدا، الكلها بدات تتلفت ولعب عليها الردان. ريحه انت من الجيفه اللي ما يطيقهاش انسان. تلفتوا لي خزروا لي عيناهم كلها شر، هزوني من يدي وساقي ورماوني في البحر. تقطع عليا نفس دخت ما عاد راه في شيء، impossible نبقى حي. الماء بدا يجبد فيا اللوطه في الاعماق، وانا غارق كي نيمار شدي crampe في ساقها. ما تعرف عاد اللوطه الحوت هي شو ال beat كيش تبدل. ما يصبرش، انا كاكا ومن البعيد جاني قرش. نشوف انيابو تقرب من شيرة الفخذ، حل فمه بدا يحضر روحه باش يعض. وفي الوقت هذاك الباقي متاع الحوت عليا حوم، غريبة كي ال requin قطع بعيد يعوم. حتى من ال requin ما حملش الريحة قوية برشا، حتى الموت ما عادش خلط عليها هالعيشة الحرجة. يا requin يا requin جاكولي يا حوت. شبيجة يا ربي شو يعمل هذايا جن والله. يا ولا عفسات والله ولا عفسات. يا requin جاكولي يا حوت قولولي قولولي اني اغرق. يا خالد عجبك ال clash؟ يا ربي هاي العفسات هاي العفسات هاي العفسات والله بزيادة صاحبي. يا ربي يا ربي ولا توا c'est bon قال لك بديت نعمل فيه جو كذا، توا ما عادش sérieux فهمت. بسيكويا جبد له تلقاه اللي جبد له باد بوي قال له شبيه حما ولا يحكي sérieux شبيه كذا، خاطر شفنا في الباد بوي في الدريساج كلها sérieux فهمت. توا جاب له صاحبي برجولية diss track ساخر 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 على الاخر والله. صاحبي بتاعه قاعد يتقوح بهذيك هي يعمل في جو باهية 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 storytelling. هاي شوف صاحبي اقسم بالله ال beef هذايا خرج برشا فازات تحفونا والله، خرج برشا فازات محليهم على الاخر. ساعة ساعة جي شوفوا بيت بوي شو بيت بوي حشيته القحب هذايا. جلا نشوفوا صاحبي حاجة مزيانة من عند باد بوي. باهي باهي ولا ال beef مشي ماشي مزيان برجولية. نتصور هذا باش يكون من احسن البيفات اللي صارت في تونس فهمت. راهو ال beef مش معناه لازم يكون انه الزوز واحد يكرهوا بعضهم ولازمها توصل للبرة ومشاكل بالعكس هاي هذه بيفات نتاع ناس عندها في مخيخها نتاع راب تاع راب تاع فن. هذه البيفات الصحيحة خويا، beef كيما هكا ولا لوح برجولية والله. شيخة قسما بالله. Alors هكا الولاد كنا وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسوش تعملوا l'abonné بالله abonné برسم، وتحط لنا رايك في ال commentaire، وتحط لنا اي مثلا حاجة تحبوا نرياكتوا عليها ما يسالش. و let's go peace out my man.